أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم إنا نسألك عزائم مغفرتك ومنجيات أمرك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر لي ذنوبي خطئي وعملي. رب اغفر وارحم واهدني السبيل الأقوم. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني واهدني. ربنا تقبل توبتي واغسل حوبتي وأحب دعوتي. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وأدخلنا الجنة والنجاة من النار وأصلح لنا شأننا كله. اللهم إني أسألك من خير ما تعلم وأستغفرك مما تعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني واهدني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم اغفر لي ذنبي واغسل شيطاني وفك رهاني وثقل ميزاني واجعلني في النبي الأعلى. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم لا إله غيرك اغفر لي. لا إله غيرك اغفر لي ذنبي واصلح لي عملي إنك تغفر الذنوب لمن تشاء وأنت الغفور الرحيم. يا غفار اغفر لي. يا تواب تب علي. يا رحمن ارحمني. يا عفو اعف عني. يا رؤوف ارؤوف بي. يا رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. آمنت بالله صدق الله العظيم.